السلام عليكم البنات، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم ان شاء الله هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله بغيت ندوي على واحد المشكل اللي كيعانيو منه الدريات رغم انهم صغار كبار نامبورط كيلاج، اللي هو لي بوش او الزروقيه اللي كتكون تحت العينين. الا كان هذا الموضوع كيفيدكم او هذا الموضوع يعني مهم بالنسبه لكم، خليكم معايا. غادي نبين لكم بامال دو مارك اللي كيديروا هاد لي زونتيسير اللي هما زوينين ولكن في الثمن شويه زايدين. يعني انا غادي نوريكم لي مارك، شاك مارك عندها الثمن ديالها. للاسف ما غاديش نعطي الاثمنه باسكو عندي بزاف ديال البرودويات، ما يمكنش نبقى نعطي الثمن ديال كل واحد. اللي غادي يناسبكم غادي تسولوا على الثمن ديالو وغادي تاخذوه. الا كان كيهمكم هذا الموضوع خليكم معايا، غادي نعطيكم المعلومات كثيره على هذه المواضيع. كيف ما قلت لكم مؤخرا بزاف ديال الدريات كيعانيو من المشكل ديال لي غيد ديال لي بوش وديال لي سيغن. هادو يعني ماشي بالضروري كبارات ولا صغارات، يعني ضروري هذا المشكل كيعانيو منه بزاف ديال الناس. اليوم كيف ما قلت لكم غندوي على تقريبا شي 7 ولا 6 ديال لي برودويات، غادي نبينهم من بعد غادي نبدا كل واحد نشرحه بوحدو ونعطي يعني في فيديوهات اخرين. من بين هاد لي زونتيسير اللي غادي نبين كاين واحد زوين، هو هذا، ها هو كريم كيف كتشوفوا هنا، كريم ريباراتريس ديال بلاسينتور. هذا هنايا ديال كونتور زيو اي ليفر بالنسبه للبنات اللي كيعانيو من الكحوليه او لا النشوفيه ديال الضوء. هنايا كونتور زيو دوار العينين اوسي هنايا، يعني كتكون واحد الزروقيه هنا وكيكون واحد النشوفيه هنا بدا كينشف وبدا تيتقشر هنايا وهنايا. هذا راه زوين، ما فيش بارابين، يعني 0% من البارابين. هاد لا مارك زوينه، سي واخا ماد ان فرانس ولكن راها زوينه يعني في الفعاليه ديالها. هنا كتبين لكم يساعد على محاربه تقدم العمر المرئيه حول العينين كذلك الشفتين، يعني ما كيديرش الحساسيه، يعني ما كيديرش الحساسيه. وهنا كتجبي لكم كيدار الا بغيتو ديروه في الصباح وفي العشيه ممكن. انا بالنسبه لي البنات اللي غادي يديروا لي زونتيسير من الاحسن يديروهم من الليل حيت ضروري غيبغي واحد الماساج. كيف ما عطيتكم هنايا طريقه الاستعمال، هنا كتبين لكم كديروه شويه الصباح اولا في العشيه، كتستعملوا يعني بلطف، وكتبين لكم هنا الضغط بلطف من الداخل الى الخارج، يعني من الداخل الى الخارج. اولا من الاحسن مني ديروا ان انتيسير ولا شي حاجه ديال لي بوش، من الاحسن تبقاو تبابوتيو بحال هكا، يعني ما تماصيوش بزاف، غير بابوتيو باش يشرب البشره ديالكم. قالك ينبغي عدم وضع المنتج على الشفتين، كيدار هنا في الدواره، ما ديروش على فمكم. هنا كيكونوا الزروقيه هنا، وكيكون الناس اللي كيكون هنا كينشف ليه وكيبدا يدير ليه بزاف خطيطات بحال هكا. هذا المنتج الاول. بالنسبه للمنتج الثاني هو ديال ديوليس، ها هو ديال اي سي ام. هذا ديال اي سي ام هذا انتي اج، هذا زوين، يعني حتى هو لونتي اج يقدروا ياخذوه الاغلبيه العيالات اللي كبار، يعني من 30 عام الفوق ياخذوه. اللي بغيت نزيد نقول لكم هنايا اللي ما قلتش لكم على هذا، راه فيه كولاجين ماغا، هو اللي كيحفز الكولاجين في الجسم، وهو اللي كيخلي الكولاجين في الوجه باش ما يبقاوش هذوك لي تيغ اللي كيكونوا في الوجه ديالنا. اما بالنسبه لهذا هنا كتجيب لكم سوان ادغاتونت، يعني مرطب. هذا علاش قلت لكم مرطب؟ حيت سي ان سوان انتي اج، يعني اي حاجه انتي اج كتكون مرطبه 100% بلا ما تبقاو تسولوا على واش كترطب ولا لا. هنا كتبين لكم عاوتاني ادغاتونت ديال لي غيد لي بوش اي لي سيرن، يعني هذا ما كيحيدش الزروقيه، هذا كيحيد غير هذوك التجاعيد اللي كيكونوا تحت البشره. ثالث حاجه هو هذا كريم كونتور زيو ديال ال سي ا، هذا دي بيغمونطونط، هذا ديال لي طاش، حتى هو سوان ادغاتون دي فاتيغون ديال العياء. بالنسبه للبنات اللي كيكون اللي عندهم لا فاتيك بزاف، كيشوفوا التلفازه بزاف اولا كيشوفوا التليفون بزاف اولا كيبقاو يعني ما كينعسوش بكري، ما كيرتاحوش بتاتا، هذا مزيان ليهم ياخذوا. هذا سوان ليسون دي فاتيغون، يعني على حساب العياء. ها هو كيف ما كتشوفوا انتي فاتيغ، يعني زوين، شي حاجه يعني ديروها ملي تكونوا عيانين. كاين عاوتاني ديال لا روش بوزي بيغمونط كلار، ها هو
هاد بيغمونت كلار هذا كوريكتور، هذا كوريكتور مصحح، يعني حتى هو هذا يعني ليطاج اللي بغات تحيد ديك الكحوليه اللي تحت عينيها اولا ديك الزروقيه، هذا على حسب ليطاج كوريكتور. سي با ان سوان هيدراتونت، يعني ما يديروش البنات اللي لو كونتور زو ديالهم ناشف اللي كيحسوا فيهم التجاعيد، لا هذا يديروه الناس اللي عندهم الزروقيه تحت العينين هما اللي يديروه، ما يديروش اللي عندهم النشوفيه. كاين فرق ما بين ناشف وما بين زرق. هذا على حسب الزروقيه اللي كتكون تحت العينين كيحيدها لي كومبلومون ديال العينين اولا ديك الزروقيه اللي كتكون. وهذا كيديروه البنات اللي والناس اللي عندهم الحساسيه ديال العينين، هذا راه كيدار على حسب الحساسيه ديال العينين، يعني هذا ما تخافوش منه، ما غيسبب لكم حتى شي حساسيه في العينين. كاين اللي باغيين يديروا ديال النهار، كاين هذا ديال اوسيرا هيالورونيفيلر بلس فوليوم ليفت. هيالوروني حنا عارفين فيه لاسيد هيالورونيك يعني اوتوماتيكمون فيلر، اي انه ما كيخليش دوك الخطوطه فيلر بحال كديروا الفيلر للوجه ديالكم بحال كي كنقولوا حنايا كيتغونفلا، يعني باش تعمر هذيك البلاصه ديال دوك التجاعيد. وزائد انه فيه الاس بي اف 50، ها هو اس بي اف باردون اس بي اف 15، اي انكم تقدروا ديروه بالنهار. هذا يدار بالنهار وتخرجوا به ما يشكل لكم حتى شي ضرر. سوا كونتور زو، سوا كونتور زو زوين بزاف. هذا تا هو لي كومبل لي غيد، كيحيد لي غيد ميم بروفوندي واخا يكونوا لداخل كيحيدهم. كاين عاوتاني ديال اس في ار، ها هو كوبياليز بالبيبرال. هذا كاينين جوج شكال، كاين اللي فيه اللون وكاين لانفيزيبل. انا بقى عندي غير هذا اللي فيه اللون. هذا تا هو كيدار بالنهار، فيه لي اس بي اف هذا 20، هذا فيه لي اس بي اف 15 وهذا 20. غير الفرق هذا سوان كونتور زيو، هذا كوريكتور مصحح، اي انك في عوض انكم ديروا هذوك لي زونتي سيرن اللي كيخرجوا بهم فيهم فون دو تان اولا فيهم اللون اولا، ديروا هاد ان كوريكتور اللي ديروا كريم اونتي سيرن اونتي ايريتاسيون على حسب الحموريه على حسب لي سيرن، وفي نفس الوقت كياخذ واحد المده طويله، وفيه لي اس بي اف 20، يعني تقدروا ديروه في الصباح وتنساوه حتى العشيه ماشي مشكل، كيبقى شاد النهار كامل. زائد ان كي كنعرفوا اس في ار ما كيكونوش فيها لي برودوي شيميك، وهذا تقدروا ديروه على حسب عينيكم الحساسه كيف ما كاجبين هنايا. تقدروا ما فيهش هذا اللي ناشفين بزاف سكا ايريتي، وفي نفس الوقت ما فيش بارابين وما فيش البارفان، يعني تقدروا ديروا العينين اللي كيكونوا حساسين بزاف. كاين حاجه اخرى اللي هو هذا ديال افين، هذا ديال افين، هذا سي طون سيروم، شفتوا هادو اللي بقاو يعني في غادي نقول لكم دي سيروم. هذا حتى هو على حساب لا فورمتي يعني ديال الكحوليه، وعلى حساب حتى لي غيد كيف كتبين لكم هنايا غيد بوش اي سيرن فورمتي غيد انستالي، يعني اللي كيكونوا ناتجين على الشرف وعلى الشمس وعلى النشوفيه، هذا كيليق ليهم. هذا زوين فيزيوليفت. فيزيوليفت هي معروفه ديال افين ديال لي زونتي اج، كياخذوها الناس اللي حساب عندهم اونتي اج في لي كريم. في هاد لونتي سيرن كاين هذا، كاين هذا لي تريبل اكسيون إليا بغين، هذه ماركه جديده هذه مؤخرا عاد بانت إليا بغين. هذه تي كتبين لكم هنا كابيتال ديفونس سوان كونتور زيو و تريبل اكسيون كيف كتبين اونتي ريد اونتي سيرن اونتي بوش. هذا علاش خليته بحال هكا هو الاخر في لي كريم، حيت هنا كتبين لكم efficace pendant 28 jours، يعني كتعطيك الريزولطا في شهر. الريزولطا ديالو كتعطى في شهر، يعني الريزولطا ديالو كتعطى في شهر. بالنسبه للناس اللي زربانين وبغاو دغيا يتحيدوا لهم لي طاش من تحت عينيهم ويتحيدوا لهم التجاعيد، ياخذوا إليا بغين كابيتال ديفونس، راه زوين يعني كيعطي نتيجه في 28 يوم. ها هو كيف كتشوفوا، ها هو. كاين دابا لي سيروم، كاين هذا ديال جوي حتى هو جديد، يلاه بانت جوي مؤخرا.
هذا سيروم ليسا يعني مرطب. بالنسبه للناس اللي مكيبغيوش يديروا داك كريم بحال هكا يديروا سيروم يرطبوا به، راه زوين. ها هو زوين ديال جوي سيروم حتى هو كتبين هنايا اونتي غيد، هنا زايدين اونتي اوكسيدون، وفيه الجنسين الغوج. الجنسين الغوج معروف انه كيحيي لينا البشره ديالنا، اوسي كيعطيها واحد الرشاقه وواحد النشاط. وكاين هذا ديال غاسين فيتا اللي ديجا دويت عليه، اللي فيه لاسيد هيالورونيك وفيه الفيتامين A و B5 وفيتامين C وفيتامين E. هذا سيروم انتونسيف حتى هو زوين ديال غاسين فيتا، يعني مجربينه بزاف ديال الناس. تو تيب دو بو، والله الا واحد الكليانه خداتو اللي توجور كتاخذو، يعني ولا ديما كتاخذو لدرجه انها ما بقاتش كتستغنى عليه. يعني قالت لي رطب ليها عينيها مزيان، ما لقاتش معاه شي اشكال ولا شي حاجه اللي ما عجبتهاش فيه، بالعكس الي افيكاس 100%. ومؤخرا جات كليانه اخرى وصات عليه وجابته، وكيف ما قلت لكم ديك المره راه رخيص ما غاليش، غير 50 درهم، ماشي شي حاجه دوام، ماشي بحال شي حاجه تاخدها ب 5000 6000 كتعجز عليها انك تعاود تشريها. المهم البنات انا وريتكم يعني نبذه على بعض لي سيروم اونتي سيرن ولا كريم اونتي سيرن اونتي بوش. اللي عجبكم فيه خليوه ليا في الكومونتير ولا تواصلوا معايا في الانستغرام باش ندوي لكم عليه اكثر. انا كنتسنى الميساجات ديالكم في الانستغرام ان شاء الله. اللي بان لكم وبغيتوا اي واحد فيهم بغيتوا تعرفوا عليه شي معلومات ولا بغيتوني نشرح لكم علاش كيليق وكيفاش وشنو المكونات ديالو، مرحبا خليو لي ميساج هنا في الكومونتير ولا خليو لي ميساج في الانستغرام، راه غادي نخليه لكم لتحت في صندوق الوصف. تواصلوا معايا باغ انستغرام ان شاء الله. اللي بغيتوه فيهم غادي ناخذو وغادي ندير لكم عليه فيديو اللي نشرح لكم فيه كل شيء، الطريقه وامتى وكيفاش ووقتاش وشحال المده اللي تقدروا ديروه. المهم انا وصلت للنهايه ديال الفيديو ديالي. كيف ما ديما الا كنتو اول مره كتشاهدوا القناه ديالي كنتمنى انكم تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد. ما تنساوش انكم تبارطاجيو وما تنساوش تواصلوا معايا عبر الانستغرام. الاسئله ديالكم او لاي حاجه مرحبا بكم، يعني انا ديما يعني موجوده في الانستغرام كنجاوب كل شيء. كذلك خليو لي كومونتير في يوتيوب ان شاء الله نجاوب على كل شيء. علاش لا، حنا هنا غير باش نعطيكم الافاده والاستفاده. كنتمنى لكم التوفيق ونهاركم مبروك ومع السلامه الى فيديو جاي ان شاء الله.